ما تعطيناش الحقوق النقابيه لممثلي العمال وما تعطيناش المنحة ديال العيد الكبير وحنا دراوش، راه غتوقع كوارث عباد الله غتحرق راسها. لينا ما كاينه واش نديرو حصاد، نديرو الحشيش، اش بغاونا هاد الناس نديرو؟ الزمن راه حنا فيه وخدام بلادنا ومصلحه بلادنا فوق منا، وكنطالبوا تفعيل خطاب صاحب الجلاله. غادي نمشيو نقاموها المكاتب النقابيه الكونفدراليه. تحية لكم. اولا تنهنيو الجميع النجاح ديال هذه الوقفة. كما تشوفوا اليوم هي وقفه اللي كانت ناجحة، واللي الاتحاد المحلي بالسطات صدر برنامج نضالي. هو اليوم كانت البداية ديال هذا البرنامج كانت وقفه الاحتجاج ستتلوها مسيرات بمدينة سطات كما وقع بمدن ديال فاس ديال السلا، احتجاجا على شركة اوزون. شركة اوزون اللي ولات تتعنف العمال، شركة اوزون اللي ولات اللي هجمة شرسة على العمال، شركة اوزون اللي رفضات تاخذ الملف المغربي من عند العمال من عند المكتب النقابي وصيفطنا لها في البريد المضمون. شركة اوزون اللي المدير ديالها تيعنف العمال واخرها التعنيف ديال الموارد البشرية ومدير المدراء، ووعدنا وعود معسوله مسمومة. قال لكم انتوما العمال بالحوار غادي نوصلوا معكم شي حاجة زوينة وممتازة. حاجة زوينة وممتازة هي هاد الدور تاع العام والمكتب النقابي والعمال بالضبط. الحاجة الزوينة اللي داروا هي الادارة رجعوها للعصا، ولاو كيقولوا لنا نبغى تخدموا خدمة ما بغيتوش تخدموا. كيف ما دخلنا النهار الاول في الصقور غادي نجيبوا 5 كاميونات ديال الصقور. نحن لا نخاف الموت، نحن لا نهاب الموت. إشارة مهمة، هاد الشيء شكون اللي جابو؟ جابتو هاد الإدارة اللي ما عندهاش الكفاءة ديال السطات، ما عندهاش الكفاءة باش تسير مرفق في التدبير. واش عباد الله مسعور سميتو توفيق لا الجوا ديال عز الدين فين ما كيلقى شي عامل الشطابة ما عندوش الشطابة. ملي كيطلب منه الجودة هذاك العامل، وانا طرات ليا ملي قلت لي كيفاش طلب مني الجودة وانا الشطابة ما عنديش، قال لي خدام واحد الكلمة تحيات باش نقولها وانا فيا مرض السكر. واش عباد الله اللي ما خاصو يمشي يتداوى، ماشي يجي يسوق الغضب ديالنا علينا. حنا رافضين هذا الوضع، حنا باغيين الحوار ولا بديل عن المفاوضات الجماعية.